يا بحول. انت كنت فين؟ طول النهار كنت فين؟ كنت في البندر. بتعملي ايه في البندر؟ بجيب لبس. لبس هو ما ينفعش لبس انا من البندر؟ ايوه عشان اجيب لبس بنجيب من هناك حلو وانت ماسك قفايا هنا كمان. امال ايه؟ عشان انت جيتي وقلت لي مش هجيب. ما انا ما غبتش اهو. لا غبت. ما انت كنت مستنيني هنا في محطة القطر ولا ايه؟ مستنيك عمال ادور عليك. طب اوعى. هتجري ورايا؟ اجري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي بقى يا جماعة احنا رايحين القاهرة وبنصور كده، قلت اما اصور لكم كده جزء منها. دلوقتي احنا رايحين نجيب شوية طلبات ورايحين نخرج شوية. وبص بقى أول ما هم ناموا أنا قلت اما اصورهم لكم وهم نايمين. بص عامل ازاي، بص مختار عامل ازاي، بص مفيش خالص. بص هي عاملة ازاي، محودة مفيش خالص مفيش. بص احنا دلوقتي رايحين القاهرة اهو ماشي اهو. واول ما ننزل هناك هنوريكم عملنا ايه. بس انا عايز اقفل دلوقتي عشان هو دلوقتي لو صحي راح جاي رازعني بالقلم وانا مش ناقصه لو شافني بصور. استنوني لما اروح القاهره. دلوقتي بقى يا جماعه بعد ما نزلنا اهم، بعد ما صحيته بص اهو الصحي عامل ازاي، بص عامل ازاي. سلم يا عم على الناس يا عم اهو. متسلح ليه كده؟ لسه الصبح. يلا يا عم نبدا بقى يومنا بقى، لسه نازلين من القطر اهو والله. نبدا بقى يا عم عشان الفول. يلا انت اهم حاجه تاكل فول. انا عارف بص نازلين من القطر اهو. ما يعني دي ما بيهموش هيك. دلوقتي بقى مختار بص كده اهو. مختار وراك بصور. مختار بص حاطين ايدهم في ايد بعض ازاي حبيبي. دلوقتي بقى يا جماعه احنا كده اهو. اقفل اللي في الشارع. عربيات القاهره اهيت. هنوقف تاكسي دلوقتي ونركبه. انا عايز انزل. عايز اطلع معاك. تعال خلاص يلا جود باي. جود باي. يا عم انا عايز انزل. جود باي. يا ولد. جود باي. عايز انزل. انا عايز اطلع على السلم. انت اخرك تنزلي على الطلوع وتطلعي على النزول. انا عايز اطلع. ايه اللي منزلني هنا؟ احنا اخرنا السلم ده مش بتاعنا. السلم دي اطلعي ربنا يقويك. احنا بتوع السلم دي لازم نتعب كده، لكن السلم الكهرباء ده مش بتاعنا. ايوه ماشي. اطلعي يا اخي. ماشي كده يا عم الحاج. معلش اقول له عايز انزل يقول لي اركبي هنا، وركبت يقول لي اطلع على السلم. كده ينفع؟ شوف اهو. شوف عايز اطلع يقول لي انزلي. يلا اطلعي عشان نمشي. اديني معلش اهو طالعه اهو. ادي اخرت اللي يطلع من داره ويتقلب على دار. بصوا يا جماعه، بصوا محمد كان شايل الشنطه دي على كتفه وماشي. انا مش عايزه اضحك على فكره. نوسه اللي عماله تضحك والله. نوسه اللي عماله تضحك اهي. انا ماشيه ساكته خالص. طبعا احنا لسه ايه ما طلعناش من مصر، احنا رايحين على المحطه اهو. بصوا بقى ايه عبده هناك اهو. عبده سايب عمو محمد ماشي الشنطه اهو. انتوا رايحين تركبوا الونش ده ولا ايه؟ ده هو فايص مننا خالص. لا وعبده على فكره احنا خلصنا خالص. والله العظيم. ايه ده ونش ده ولا ايه؟ ايه ده يا نوسه بجد اللي جايبنا عنده ده؟ هو عايز يتصور عنده؟ على فكره السبب في المشوار ده عبده. السبب في المشوار ده اللي احنا رحنا عشان نجيب ايه طلباتنا وحاجتنا، السبب فيه عبده. انت يا عبده. ويا ريت جبنا ايه من هناك. انا مش عايزه اصور اصل بيرفع انا جبت اهو اوريكم. جبت ايه يا عبد؟ وريني كده. جبت ايه؟ جبت خاتم. ايوه وخاتم جمال. ايوه ده اللي طلعت بيه. امال البركه بتاعتك ده هتحلقها امتى يا عبد؟ لا ان شاء الله ما شويه كده. شويه كده امتى يعني؟ يعني هو لسه بس ده شويه. ما تجيب التليفون. ايه يا حمو؟ لا انت جاي تركبنا الونش ده ولا ايه؟ هتتصور؟ انا خلاص صورت. اطلع يلا اطلع. يا عبد بتعمل ايه يا عبد؟
الشنطه دي مختار سن صغيره مختار ولا تعمل ايه يا عم محمد؟ قاعد بيريح. عم احمد عايز اطلع عشان ما تجيش في الصوره عشان ما تجيش في الصوره. غزال متشرد يا ناس، يا نهار على العسل. ايه ده يا ناس؟ ايه المز بتاعي ده يا ناس؟ شفتوا بقى؟ قاعد فين يا فارس؟ يلا قاعد فين؟ شوف المز بتاعي بقى قاعد فين يا خراشي. طب وحاسب لا تقع بقى، استنى حاجه جنبك بقى، اطلع جنبك واصور والنبي. اصوروني جنبه يا ناس، صوروني اسم الله عليها، اسم الله يا ناس. غزال متشرد. احنا عدينا المرحله الخطيره. صوره ايوه، ما انا بصورك صوره اهي. استنى بس عشان اصور. ورايح فين يا فات؟ اضحك بقى الصوره تطلع حلوه. طب اضحك طيب. يلا بقى يلا انت خربان اهو. غزال متشرد، الغزال الشارد. يا سلام، ايه العسل ده. انت على فكره هيظهر لك كذا عروسه في الفيديو ده يا حب. كمان عرضتها كمان يا خراشي يا خالد. طب ما تعرضهاش قوي كده. طب بص لي، انا اللي بصورك على فكره مش عبده. انت شايفني يا خراشي. طب سوق على مهلك سوق. يلا غني له السوق على مهلك سوق، بكره الدنيا تروق ترارارا سوق. ها فيديو يا واد، صورس اهو. يا سلام يا سلام. طب سوق طيب، اعمل اي منظر وانت بتسوق كده، اي منظر. هعمل لك زوم كمان اهو. يختي اسم الله على العسل اهو. كمان ده باجي جنبك اجي بطلع ازاي؟ ده البتاع عالي قوي ده، بص عالي قد ايه، مش عارف اطلع. طب صورني الاول يا خالد. انزل بالراحه بقى، انزل بالراحه على مهلك على مهلك. ايه انزل.